السلام عليكم. ونوريكم هاد الوصفه ديالنا الكحبه ونحيد الدار من البرد. راه درتها مزيانه. راس المعلقه ديال السانوج، هادي مزيانه حتى للظهر وبالتجريب. السانوج مطحون والمعلقه ديال القرفه والعسل الحر. ديجا دايره هنا العسل، حتى بديت نخلط وانا صافي. كتخلطي مزيان بالعسل الحر وتاكلها في الصباح على الريق. السانوج راه مزيان حتى للمعده، وهذه مزيانه حتى للظهر والكحبه. كنشربها الصباح على الريق، وفي الليل عاوتاني ملي كتبغي تنعسي ديريها وتشربيها. تسرطيها، تبقاي هكا تسرطي، تبقاي غدا كتسرطي فيها بشويه بشويه، تسرطو فيها بشويه بشويه. الوقت اللي كتحسي بالكحبه كتديري هاد الخلطه هكا، تخلطيها، تحطي حدا كلشي. انا حاطه حدايا كلشي. العسل بحق يكون حر. وقتي تحسي بالكحبه خلطيها ديك الساعه جديده وكليها هكا. هاد المعالقه هاي، معلقه فيها هاد، خليها تبقى تنزل بشويه بشويه مع الحلق، وما تفطريش دغيا. ولا كنتي غتاكلي الماكله ما تاكليش دغيا تحسي بداك الشيء نزل. والماء ما تشربوش الماء بارد. انا مدفيه الماء ديالها في هادي دافي. هادي كتبقى شاده سخونيه. ولا اللي عنده شي طرموس يدير الطرموس، كاين اللي كيخرج يدير بحال هادي. حتى في الدار نديرها، حتى في الدار. بقاو النهار كامل فين ما يجيكم العطش تشربوا الماء دافي ماشي بارد، تيفوتكم الحال. وهذه راها مزيانه، هذه مزيانه حتى للظهر. الله يجيب الشفاء للجميع. كتبقاو تخلطوها مزيان. انا حيت مع التليفون ما بقيتش كيفاش ندير. كتبقاو تخلطوا بحال هكا مزيان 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 حتى تنسجم مزيان. شفتيها توني مخلطه مزيان، حيت يتقبطوا بها الطبسيل ويبقاو دير هكا. شتي بدات كتنسجم مزيان. عاد في الاخر كتجمعيها هكا، تبقاو تاكلوها.